السلام عليكم ورحمة الله أخواتي الكريمات، أتمنى أن تكونوا إن شاء الله بخير وفي صحة جيدة يا ربي. اليوم إن شاء الله فإحنا غادي نوجدو مع بعضياتنا لي فولوفو أو بالعجين المورق إن شاء الله، وكذلك إلى بقى لي الوقت باش نوجد لي شوسون. وهنايا كما كتشاهدوا في هاد الشبيكه فراني لقيت الوالده وجدات المسمن ديال البصله كما كتشاهدوا البنات، تيكون على هذا الشكل، تتكون فيه غير بصيله. انا نوريكم الداخل ديالو كما تيجبدوا هكا كنتاجو حبيبتي، شفتوه تيجي طايح ولكن صراحه بنين، تيجي بنين. مي ان شاء الله غادي نوجدو معكم شي نهار في القريب العجين ان شاء الله، نعطيكم العروسات كما زعما كيفاش ممكن ديروها. نبداو ان شاء الله. عندي هنايا العجين المورق كما عاده، شنا ان شاء الله نوجدو لكم السبت الحد ان شاء الله، شي سبت او الحد نوجدو كاين الخدمه باش ما تنساليش. بسم الله. بقى شويه شابته جامده شويه، ولكن غادي نحاول انني نصلحها. مازال شويه البنات ما طلقات الا كانت في المجمل، دونك غادي نمشي ان شاء الله نوجدو مع بعضياتنا الحشوه اللي غادي ندير. فهي حشوه عاديه لانه غندير حشوه عاديه البنات، عندي الثوم عندي الكفته، دونك ان شاء الله المهم خليكم معايا نمشيو نوجدو ان شاء الله بصله نقيوها ونرجع لكم ان شاء الله. انا البنات شلت البصله كما كتشاهدوا، غنضيف لي نشعل عليها اولا، غنضيف لها مليحه، غنضيف لها كذلك شويه ديال الزهر، ندير زويته بلديه، صافي غنخليها تشحر. ملي تهبط نوريكم ان شاء الله شنو غادي غنضيف ليها ان شاء الله فلفله. خليكم معايا. هاي البصله ديالنا البنات كتشحر، غادي نضيف ليها شويه ديال الفلفله. عندي هنايا انا الفلفله شنو كندير، لان كانت عندكم كثيره الفلفله وخصها تطيب، واصلا كتكون مزيانه بحال هكا، كتكون واجده وقت ما بغيتوها كتجيبوها كدير. كنديرها في الفريغو كنقطعها بحال المهم القطع اللي بغيتو، كنهز انايا القطع الصغيره، القطع اللي بغيتو وكتضيفوهم وكديروها في البلاستيكات تدخلوها الفريغو ديالكم باش يوقع لها زعما حتى شي حاجه ما كتخسر ما والو. بالبركه نزيد شويه وصافي، صافي على هذا القياس. وغادي ندخل عليه الفريغو باش ما تطلقش الماء ديالها. لما يتشحن ان شاء الله هادشي نرجع لكم. والبنات غادي نوجد ان شاء الله دابا العصير كما كتشاهدوا. درت هاد المنون هذا الاحمر، وهنايا درت التفاح والبنان. هاد التفاح ونوريكم البنان عفوا ما بغاش يتهز، المهم معليش. صافي ها هو. ودرت البنان كما كتشاهدوا هنايا في التصويره. نكمل التقطيع على ما توجد ليا ديك البصله اللي كنشحر وسميتو، والعجينه طلق شويه راسها صافي. والليمون بطبيعه الحال الا بغيتي تضيفو السكر ضيفو، ما بغيتوش بلاش. صافي على هذا القياس هكا غنطحنو ونرجع لكم ان شاء الله باش تشاهدوا كيفاش غادي يجي. صافي بعد ما طحنت البنات عجبوا الوليدات ديالكم كيجي زوين بصراحه. المهم صافي غندخلو دابا يبرد ان شاء الله ونحطو فوق الطبله ان شاء الله. صافي البنات راني شحرت
تبسطوا ديك الفلفله والعجينه هي راه طلقات. دابا ان شاء الله غادي نوجدو هذوك لي فولوفون ديالنا، لي فولوفون هذا كيف يسموه. بسم الله. المهم نسرح العجينه البنات ونرجع لكم. التسريح ديال العجينه راه باين كيفاش كيتسرح عادي. دابا كنرجع لكم بعد ما نسرح ان شاء الله العجينه. دابا صافي البنات انا سرحت هاد العجينه هكا، بقى لي مازالت شويه. المهم باش نوريكم. بسم الله. غادي نقطع السحكل هكا، هذا الاولاني غادي ندير عليه الثاني، هذا غادي نثقبو، والاخير هو هذا. يمكن نديرو ثلاثه. وجدوا حداكم بيض، ابيض البيض، باش ان شاء الله نقطعوهم بحال هكا تيبانوش لكم. انا نجبر العجينه هكا نوريكم. المهم نقطع هكا، هذا غنقطع على هاد الشكل هكا الوسط، وهذا غادي نلصقو فوق هذا ياك، غادي نلصق عليه هذا. سمحوا لي هاد الضجيج اللي كتسمعوا هو في الزنقه، غادي ندير عليه رابه بحال هكا صافي. وغادي نلصقهم، غادي نمشي على الطريقه. خليكم معنا نوريكم، وغادي ما تضيعوهاش. خلي هذا باش نوريكم شنو غندير له. المهم ديروا غير الجناب هنا، ما توصلوش للوسط البنات. تيبان لكم طونطي شويه. هنايا درت ابيض البيض في الشتاء، وكندوزو غير هنايا من الجناب كما كتشاهدوا. حاولوا ما توصلوش لسميتو الوسط بحال هكا. غادي نلصقوا عليه هادي بحال هكا، وهاديك هادي اللي قطعت على هاد الشكل غادي نحاول ندهنها هكا. نورمالمون هادي مقطعتهاش في القياس ديال الاخرى، وغادي نلصقها هكا من صافي. وغادي نحط في الطاوه، من بعد غادي ندهن هاد الوجه الفوقاني ديال هاد لي فولوفو ديالنا ان شاء الله. حاولوا العجينه تخلي السمك ديالها يكون شويه غليظ، شفتوا قداش. المهم غادي نكمل على هاد المنوال، انا نعاود معكم واحد اخر ان شاء الله. غادي نعاود نقطع، نحاول نسرح شويه العجينه من هنا، نحاول نقطع هادي هكا. المهم عافاك كاين بشويه على الشكل هكا. نقطع الشكل الثاني كذلك بنفس الطريقه. نسرح العجينه من هنا، نقطعو بهاد الطريقه بهادي بحال هكا. غادي ناخد هادي، المهم كدا فيهم غادي نقطعها هكا من الوسط. هادي كاع نلصقها مع الاخرى فوقها باش يجينا نفس القطعه بحال هكا من الوسط بحال هكا البنات. حاولوا تيدوها بحال هكا بحال هكا كما كتشاهدوا. دابا غادي نعاود ندهن الوجه اللي غادي نلصق ماشي بحال هكا. غادي نلصقها فوق هادي، وغادي ناخد هاد الوجه كذلك الاخر. صافي على طريقه البنات كما كتشاهدوا. غنكمل ان شاء الله هكا ونرجع لكم بعد ما نكون ساليت هاد لي فولوفون تقطع ديالهم.
البنات هنايا يعني البنات يعني هنايا درت شحرت الكفته عاديه، درت لها شويه ديال الربيع شويه ديال الثومه مليحه وبزار وخلطتهم مع البصله والفلفله ولي فولو ديالنا. هما راني درت 5 درت القياس والاخرين غادي اللي بقى ليا غادي نديرهم دي شوسون. هادو غادي نمشي ندخلهم ان شاء الله الفران يطيبوا ونرجع باش نصاوب لي شوسون ديالنا ان شاء الله. صافي دابا صافي خديت القياس ديال الفوليفون اللي بغيت او المملحات اللي غادي نوجد. هنا كاين اصفر البيض غادي ندهن به نخلطو مع شويه ديال الخل باش تهرس هذيك الريحه ديال البيض. بسم الله. صافي راني خلطتو، راني ضفت ليه الخل كما شاهدتوا. بسم الله. غير هاد الفوق البنات ما تحاولوش تهبطوا يلصق لكم ولا شي حاجه، غير هاد الفوقاني باش نخليهم يطلعوا ياخذوا الحجم ديالهم هكا. صافي على هذا القياس غنمشي ندخلهم الفران ونرجع لكم ان شاء الله بعد ما يطيبوا هاد البنات. انا هاد العجينه اللي بقات ليا هكا غادي نسرح هادي على هاد الشكل ونرجع لكم. صافي بعد ما قطعت لي فولفون باردون لي شوسون ديالنا هكا صغار غادي ان شاء الله نضيف نديرهم شويه هكا شويه. بغيتهم صغار انا مبغيتهمش كبار بحال هكا. كثرت العجين الحشوه صافي وغادي نشدو غادي نجمعهم هكا. خرج لكم الحشو حيدو. باش يجيو صغيورين ويقدروا كلهم زعما ما تبقاش لكم ماكله ان شاء الله للغد ليه. داكشي اللي درتو اليوم يتكرم وصافي. صافي البنات على هاد الشكل ماشي هو صغيورين شفتوهم بحال هكا. انا ما نسقتهم لا سميتو لا بيض ولا صفار بيضه. صافي على شكل ما نستمر في هذه العمليه ومن بعد ملي نبغي ندخلو الفران نوريكم شنو غندير. كتاخذوا فرشيطه وكتوركوا على هذا الشكل كما كتشاهدوا وصافي البنات. غادي ندير لهم هكا بالفرشيط من الفوق بشويه وغادي ندير لهم بالبيض اصفر بيض كما بحال هكا البنات. نوريكم واحد الطريقه غنديرها. الزنقه الضجيج المهم وغادي ناخذوا هكا كنديروا لهم جربوا الطريقه وغادي تعجبكم بزاف. المهم نمشي نستمر في هذه العمليه نكمل ان شاء الله ونرجع لكم بعد ما نكون طيبتهم. هما لي فولفون ديالنا البنات كما كتشاهدوا هكا. دابا غنعمرهم ان شاء الله وغادي ندخلهم الفران يدوب فيهم الفرماج. غنعمرهم ديك الحشوه ديال اللي قلت لكم قبيله البصله مع الكفته وسميتو على هذا الشكل كما كتشاهدوا الاخوات. صافي غندير لهم شويه ديال الفرماج ديال الساندويتش وغندير شويه ديال الفرماج الاخر فرماج حمر.
هما لي شوسون البنات راه هاد لابارتي طيبتها، وهادي لابارتي الثانيه. كتاخدو فرشيطه كما كنقول لكم، حتى كدهنوا وكديروا بهم هاد العلامات اللي كيبانوا لكم هكا. هما ندخلوهم الفران ونرجع لكم ان شاء الله. صافي يعني درت لهم البنات الفرماج الاخوات يعني درت لهم اخواتاتي الفرماج كما كتشاهدوا في هاد كتشاهدوا معنا. المهم غادي ندخلهم ان شاء الله دابا يطيبوا ونرجعوا نشوفوهم في الطبق ديال التقديم ان شاء الله. لي فولوفا البنات كما كتشاهدوا، شوفوا نوريكم غير السمك ديالهم قداش كيكونوا، ولكن راه تيجيوش معجنين ولا شي حاجه، تيجيو كلهم فيتي. المهم فوالا، نتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم ان شاء الله، وخليكم باش تشوفوا معنا الطبله النهائيه ديال الفطور ديالنا ان شاء الله يا ربي. فالبنات هما لي شوسون ديالنا كما كتشاهدوا، نوريكم فريمون راهم هشاش. لي فولوفون ديالنا ها هما، نعاود نوريهم لكم. المهم هي هذا مسمن اللي صوبت الوالده، ان شاء الله غادي نوريو لكم شي نهار معكم نشوفوا ان شاء الله فيديو ياك الوالده ان شاء الله. وراه هي رسمي شو غير العجينه ديال المسمن فيها شويه معلقه ديال الزبده وشويه ديال الخميرات الحلوه وشويه ديال الخميره المعجونه ومليحه وصافي. هذا الدقيق الفورس والدقيق الفينو والبصيله راهي تنشلضوها كنديروا لها شويه ديال الزيت، شويه ديال المعدنوس، شويه ديال المليحه وشويه ديال البزار وصافي، وكنعمروا بهم هادو كنطيبوهم. المهم غادي نشوفوا، خليكم تشوفوا معنا ان شاء الله الطبيله ديالنا المتواضعه وقبلوا علينا البنات. نحيد لكم فلاش باش تشوفوا. هي الطبيله المتواضعه البنات، المسمن ديالنا، العصير، هنايا تميرات كما كتشاهدوا انا كاع كفحتهم، هنايا الحريره ديالنا، هنا الشباكيه، هنايا بريوات، هنا البيض سلقتو شويه ديال الكومير، هنايا لي فولوفون، وهنا عصير ديال الليمون. المهم هذه هي الطبيله ان شاء الله. الا عجبكم لا فيديو ديالي لا تنساو الضغط على زر الاشتراك وكذا تفعيل الجرس ومشاركه لا فيديو مع الاصدقاء ديالكم، ومرحبا بتعاليقكم وارائكم ان شاء الله. السلام عليكم.